هل الفوضى نظام؟ وهل الفوضى تخضع لقوانين؟ وهل للفوضى نظرية؟ وهل للفوضى عصر؟ نعم، تقدر تقول عصر الفوضى ده بيكون بعد الحروب الكبرى، بعد التحولات التكنولوجية وسقوط قيم وبروز قيم أخرى وانهيار قواعد قديمة قبل تشكل قواعد جديدة، كأنها غروب شكل وشروق شكل آخر. هات كوباية الشاي بتاعتك أو فنجان القهوة، لأننا النهاردة مش داخلين لوحة، احنا داخلين عقل شاف العالم وهو بيتفكك، الزمن وهو بيدوب، الإنسان وهو بيفقد ملامحه، ده كله في لوحة عصر الفوضى سلفادور دالي، تصميم قناة رسام الفنون جميلة. أوعدك عزيزي المشاهد الكريم إنك مش هتخرج من فيديو لوحة عصر الفوضى إلا وإنت عارف كل أسرار اللوحة. وقبل ما نتكلم عن لوحة عصر الفوضى، نتكلم عن العقل اللي نفذ اللوحة، وهو الرسام سلفادور دالي. فسلفادور دالي لا يرسم ما يرى بل ما يخافه. في قلب لوحة عصر الفوضى للرسام سلفادور دالي لا نرى مجرد خيول تجر عربة، بل نرى العالم نفسه يساق رغما عنه. العربة هنا ليست وسيلة انتقال بل عبء ثقيل، تاريخ، حضارة، قوانين، أنظمة تتراكم فوق بعضها حتى فقدت توازنها. أما الخيول فلا تعدو أن تكون رمزا للقوة التي ظن الإنسان إنه يسيطر عليها: العقل، العلم، الصناعة، السرعة. لكن سلفادور دالي بيرسم الخيول هزيلة مشدودة مرتبكة، لا تعرف إلى أين تسير ولا من الذي يقودها. فالعربة لا يقودها إنسان ولا يظهر سائق واضح، وكأن الرسام سلفادور دالي يسألنا بصمت: من يقود العالم الآن؟ هل ما زال الإنسان، أم إن الفوضى أمسكت باللجام؟ الخيول تجر العربة لكنها في الحقيقة مسجونة بها. كل خطوة للأمام هي خطوة أعمق من الانهيار. وأنا بتحدث عن لوحة عصر الفوضى لسلفادور دالي، أرسم لوحة من وحي أعمال سلفادور دالي لكل رسام مبتدئ. هات الورق الكانسون بتاعك وأقلام الفلوماستر والأكليريك وقلم الرصاص وتعال عشان نرسم لوحة. وأول ما هبدأ بتخطيط بقلم فلوماستر بني اللون. وأول خطوة في رسم هذه اللوحة إن أنا خططت اللوحة بالقلم البني وتأشيرات عشان أدي ملمس معين يبقى موجود في اللوحة في النهاية. وخلي بالك إن الخطوة ديت اللي انت شايفها قدام منك في الفيديو وهو بيرسم لوحة وبيستخدم ألوان أكليريك، دي أهم مرحلة في تشكيل وتكوين الألوان داخل اللوحة. وأنا استخدمت درجات الأزرق الغامق والأزرق الفاتح وأحمر ولون روز ولون أخضر فاتح ولون أخضر غامق لتأثيرات بألوان فلوماستر وألوان أكليريك. ودي صورة اللوحة بعد ما انتهت المرحلة الثالثة، ودي اللوحة في المرحلة الأخيرة بعد انتهاء من لوحة مستوحاة من أعمال الرسام سلفادور دالي. ونرجع تاني لتحليل لوحة عصر الفوضى
للرسام سلفادور دالي. سلفادور دالي لا يرسم حركة، بل يرسم لحظة ما قبل السقوط، لحظة التي يبدو فيها كل شيء حيا لكنه على وشك الانفجار. العربة تتحرك نعم، لكن بلا هدف، والخيول تجري لكن بلا إرادة. وهنا تكمن قسوة اللوحة. الفوضى ليست صاخبة، إنها منظمة أكثر مما تحتمل. وفي عصر الفوضى لا يحتاج العالم إلى نهاية مفاجئة، يكفي فقط أن يواصل السير في الاتجاه الخطأ. والفوضى عند سلفادور دالي ليست عبثا. سلفادور دالي لا يؤمن بالفوضى العشوائية. الفوضى عنده نظام مريض، نظام استمر أكثر مما ينبغي. نرى في اللوحة عناصر متباعدة لكنها مرتبطة نفسيا. أرض متشققة، فضاء مفتوح، كائنات أو أجسام مشدودة، وكأن كل شيء يسحب نحو مصير واحد. وهنا لا يوجد مركز واضح، ولا بطل، ولا نقطة خلاص. العربة والخيول، العالم يساق. في قلب المشهد تظهر العربة والخيول. العربة ليست وسيلة نجاة، بل حمولة ثقيلة تمثل التاريخ، السلطة، الحضارة، كل ما صنعه الإنسان ثم عجز عن السيطرة عليه. الخيول ترمز لإيه؟ ترمز للقوة المحركة. والقوة المحركة هي عبارة عن إيه؟ عن العقل والعلم والتقدم والسرعة. لكن سلفادور دالي بيرسمها مشدودة متوترة بلا اتجاه. لا نرى قائدا ولا نعرف من يمسك اللجام. والسؤال هنا صادم جدا: هل الخيول تقود العربة؟ أم إن العربة هي التي تستعبد الخيول؟ الزمن موجود في لوحة عصر الفوضى، لكنه غير مجسد في ساعة زائبة. نرى الزمن في الحركة المعلقة، الإحساس بأن كل شيء متأخر، الأرض التي تبدو وكأنها استهلكت زمنيا، الأجسام التي فقدت شكلها الأصلي. عزيزي المشاهد الكريم، لو خرجت من بعد مشاهدة هذا الفيديو مرتبكا، هذا يعني ان الرسام سلفادور نجح، وان هذا الفيديو ايضا نجح. اكتب لي في التعليقات: هل ترى هذه اللوحة مرآة لعالمنا والعصر اليوم؟ لو حابب نكمل السلسلة قول اسم اللوحة واسم الفنان اللي نحب ندخل عقل صاحبها.